السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الطلبة غادي نصايبو هاد البروف ديال الكترونيك انالوجيك ديال 2017 2018. دونك الطلبة انا في هاد لي بروف بقدر ما كنركز على الاجابة كنركز على الطريقة، الميثود، ستركتور، كيفاش دير جاب. اذا نبداو على بركة الله. دونك الطلبة واحد طالب واحد الا كنتي كتشوف هادشي انه مفيد وداكشي مقاد مزيان ما تبخلش بواحد جيم وشي كومونتير لايك. يلا نبداو على بركة الله. دونك الدراري سوانا بخي لي بروف ديال الالكترونيك انالوجي دونك 2017 2018. دونك الطلبه هاد لي بروف هذا راه من اعتى لي بروف، من اعتى يعني بالنسبه كنهضروا هنا على لا موين ديال دار المدارس متفقين. دونك هذا راه من اصعب لي زيكزام. دونك اول حاجه دونك شنو هو هذا ايت اون باز كومين صافي متفقين على مونتاج سو تيب دو باز كومين. دونك باش كتعرف واش باز كومين ولا كوليكتور كومين ولا ايميتور كومين كتشوف الفي او الفي اس فين ابليكين. هذاك الثالث اللي خاوي هو داك لو تيب دو مونتاج متفقين. دونك هنايا فين ابليكي لونطري في فين ابليكا في الايميتور و في اس ابليكيا في الكوليكتور. دونك بقى البي خاوي. دونك هذه هي هكا كنخرج لو تيب ديال لو مونتاج صافي. Donc, on a l'étude statique, donc c'est des transistors est défini par ces paramètres hybrides en base commune, H1, H21 ou 2,1 ou le H ou le rho égale 1 sur H22. H22 c'est une admittance. Donc, on a l'inverse d'elle, quand on fait résistance. Avec la première question, donc on a fait une étude statique donnée, puis simplifier le schéma équivalent de montage en régime statique et déterminer les expressions de paramètres du point de fonctionnement de transistor. دونك الطلبة عندك دونك هذا هي لو جيما. دونك انا شنو كنعرف في ليتيود ستاتيك. دونك انا لي كوندونساتور رومبلاسي بار دي سيركوي اوفير. دونك معنى ديال سيركوي اوفير شنو هو؟ انها كتحايد كتعوض بواحد انتربتور محلول صافي متفقين. دونك لاحظوا معايا هذا غادي يمشي وهذا غادي يتحايد وهذا غادي يتحايد صافي متفقين. وبطبيعة الحال دونك هاد الاو جي تا هو كيتحايد ولكن اوتوماتيكمون كي كتحايد هاد السي دونك هذا راه كيتحايد ديريكتومون صافي متفقين. دونك غادي نطيح في هاد لو شيما متفقين. دونك ردوا بالكم مع هاد الاغ ومع هادشي باسكو غير دوك السميات راه يقدر الاستاذ ما يتزاكلش معاك. دونك هادي هي لو شيما متفقين. دونك من بعد قالك و بوي سامبليفي. دونك الطلبه هاد الشيما هادي نقدر نكتبها على هاد الشكل ونقدر نكتبها هي هكا بحال في سي سي صافي متفقين. دونك غتجيني هنايا هكا في سي سي متفقين. دونك هي دونك هنايا قالك بوي سامبليفي. دونك انا خاصني الدوزيام بارتي كامله هادي اللي عندي بها غلط خاصني نسامبليفيها بوغ اوتيليزي يعني في الحساب باش تجيني الشيما سامبليفي. دونك شنو عندي كيسكون اوتيليزي اون اوتيليزي ديك لا تيوريم ديال تيفنا. دونك هذاك التيوريم ديال تيفنا دونك باش ان هادشي كامل نرومبلاسيه بار واحد الار دو تيفنا وواحد الجينيراتور دو تيفنا. دونك انا غادي نمشي هاد لابارتي كامله ندخل هاد ار صغيره صافي ردوا معايا. اذا دابا ملي غادي ندخل هاد الار دونك غنجي نحسب ار دو تيفنا. دونك شنو كنجي نحسب ار دو تيفنا؟ دونك شنو كندير؟ كنحيد هاد الفي سي سي. دونك غتبقى ليا هي بوتيت ار. هاد الار واحد والار دو مالهم كي دايرين سون باراليل. باش تعرفوا واش باراليل ماشي باراليل واش كيتلاقاو جوج نقط ولا ما كيتلاقاوش متفقين. الا كانوا كيتلاقاو في جوج نقط دونك راه باراليل. دونك اجي نشوفوا كيتلاقاو هنا هادي وهادي وكيتلاقاو هنا. اما بالنسبه لهادي ولا علاش اونسيري معاهم ها هي كتلاقى معاهم هنا ولكن في هاد البلايصه شو هادي معاش كتلاقاو هما شوفين مشاو صافي. كنتمنى ان توضح لكم هادشي. دونك اسيدي من بعد عاد التيفنا دونك غتابليكي لنا شنو هو الديفيزور دو طونسيون تاخد هاد البلاصه. دونك اول حاجه ان هاد الار صغيره دونك ملي غتحيد غتجد هاد البلاصه غتسيباريها تحيدها حيدها شوفها بحال ما كاينش هذا لا دوزيام بارتي ما كاينه. دابا شوف معايا والكورون هاد الكورون غيدوز هنايا ما يدوزش. دونك هاد الار ما محسوباش. دونك شنو انا عندي في هاد البلايصه؟ دونك شنو كيقول لنا ديفيزور دو طونسيون؟ دونك هو هاد الار 2 مضروبه في هاد الفي سي سي مقسومه على ار 1 بليس ار 2 متفقين. دونك سي تو بوغ هذا. دونك غادي نطيح في الاخر في هاد اللعيبه. دونك عندك لي بوين دو فونكسيونمون. دونك الدراري لي بوين دو فونكسيونمون شنو هما؟ اي بي في بي او في سي او و اي سي متفقين. دونك الدراري اول حاجه كنخرج اي بي. دونك اجي نمشي لهاد لامر اللي هي في بي او هادي اي بي صافي متفقين. هادي اي سي داخله منا وهنايا اي او افيك راه اي سي كيساوي بطا اي بي حيت عندك هنايا هاد ايتود ستاجيك صافي.
en régime statique, transistor en régime statique. دونك عندنا لي بوين دو فونكسيونمون هي دونك غادي تمشي تحسب لنا عندنا او تي هنا شنو كتساوي لنا هي اي بي في ار تي هنا زائد في بي او زائد ار او مضروبه في بيتا زائد واحد اي بي متفقين. دونك غتجيك اسيدي هنايا هاد الاو تي هنا دونك غترد تولي هاد في بي او دونك شنو غطيح في هاد لا غولاسيون. دونك انا شنو باغي هاد الاي بي دونك شنو هي هادشي هذا مقسوم على هاد ليكسبريسيون متفقين. دونك غطيح في هادي و جو سي كو اي سي ايكال بيتا اي بي دونك غتجينا هي بيتا مضروبه في هاديك. المهم راه غير نفس الكواسيون ما تجيكمش عجب راه قالك جبدنا لي 4 بارامتر ديال لي 4 بوين دو فونكسيونمون ما شغلكش نتا واخا تعاودهم حتى 60000 خطره. دونك ها في بي او ها اي بي دونك ها هي تابغي واخا تجيك شويه تناقض زعما انت كتفهم ماشي مشكل. يلا زيد اسيدي تفهم نمشيو نحسبو لنا في سي او دونك عندنا في سي سي كتساوي لنا شنو هي ار سي في البيتا اي بي زائد في سي او زائد ار او بيتا بلس 1. دونك سي سا سي سو كون كري. دونك انا باغي هاد في سي او دونك تجينا هي هادي. دونك الدراري باي اتنشن ردوا بالكم 4 بوين كتحط عليه هي دونك الا ما جبتيش 4 بوين في دافع غتجيبها راه 4 بوين راه كتلعب دور كبير. دونك دابا ندوزو لا دوزيام بارتي. دونك لا دوزيام بارتي شنو كتقول لنا دونك عندنا ليتود ديناميك اون ريجيم ديناميك لي كاباسيتي سي واحد سي جوج سي ثلاثة سو كومبورت كوم دي كور سيركوي او فريكونس كونسيديري. دونك سيدي هاد لي كيس تعاملوا لنا كيخدموا بحال شي فيل صافي متفقين. قالك من بعد دوني لي سامبليفي بار ترانسفورماسيون نورتون ديفنا لو شيما ايكيفالون التيرناتيف. دونك ردوا معايا البال دراري هاد لو شيما انا كنت هدرت مع واحد الاستاذ قال لي راه هاد لو شيما نوجدها صحيحه. دونك تولي كيجي من تحتها زيرو. علاش؟ باسكو هو ما غاديش يبقى يحسب لك شنو درتي نتا حيت هو عنده غير دلتا وعنده ورق من وراه تابعينو. دونك نتايا تبت عطيها 5 دقائق كنهضر معاك لوجيك عطيها 5 دقائق ما تزربش راكو عارفين شويه النصائح زعما على صباح. يلا على بركه الله نبداو. دونك الدراري عندنا ترانزستور ديفيني بار واحد 3 ديال لي بارامتر ماشي جوج. دونك غادي يجينا هديه الشيما ديالو متفقين. دونك هذا هو صافي راه ديفيني بار هانتا اش 1 و اش 2 هاد الغو. دونك راه هي صافي متفقين. يلا دونك دابا الدراري غادي نمشيو نشوف. دونك قلنا عندنا غادي نمشي لهاد البي. هاد البي نشوف فاش شاده دابا راني هنا في هاد البي صافي غادي نشوف فاش شاده. دونك عندك هاد البي شنو هي ار 1 بيتيت ار شنو عاد جايين هنايا ار واحد و ار جوج مالهم هذا غادي يمشي هاد في سي سي. دونك مالهم سون باراليل. علاش؟ باسكو ها النقطه الاولى وراه ما تبانلكش حتى هاد النقطه هادي راه هادي شنو هي هادي لا ماس وهاد الفي سي سي التحايد. دونك حتى هي اوتوماتيكمون غتولي لا ماس. دونك شنو غادي يبقى لي ار 1 باراليل مع ار 2. وشنو قال لي هادي دوفيان واحد سيركوي او فير دوفيان واحد كور سيركوي واحد الخيط. دونك شنو وهادي راه باينه باراليل مع دي. دونك راه اوتوماتيكلي راه باراليل مع الار 1. دونك الار 1 والار 2 وهاد الفيل سون باراليل. دونك قلنا ملي واحد الفيل كيكون باراليل مع ثلاثة دونك كيقول لهم اللي بغا تمرة الله يعطيها له. هاد الكورون كيجي ندوز لنا غير هنايا طاق ما كيمشيش كاع ديك البلايص بحال شي انسان عندك واحد جوج طرقين فيهم تماره وواحد الطريق ساهله. دونك هداك الانسان كيمشي لنا مع الطريق الساهله حتى الكورون كيدير نفس الطريقه نفس الحدث زعمتي صافي. دونك كتبقى لنا شنو غير بيتيتير شاده في لاماس متفقين. وراه عندي هاد الاش ان صافي هاد بيتيتير شاده في لاماس. دابا غادي نمشي لهاد الاو. دونك هاد الاو شنو فيها جوج فيها الار او وفيها هاد الاو جي ار جي هاد الفي او متفقين. يلا الطلبه دونك هذا هو النيت صافي. دونك دابا غادي نمشي للسي شوفوا معايا السي. دونك السي عندكم هنايا شنو هاد الار او هذا راه دحا خيط وهاد حنا ار سي. دونك هاد الار سي والار اي انا نسولكم واش باراليل نعطيكم واحد 5 ثواني واحد جوج ثلاثة 4 5. يلا لاحظ معايا واش القاعده ديالي كاينه هنا. هاد النقطه الاولى فين كيتلاقى ولا ماس. هاد النقطه الاولى فين كتلاقى لا ماس. دونك برافو راهم باراليل. يلا نبداو على بركتي. دونك غتجينا سيدي هنايا هاد ار سي وهادي شادين في السي ومالهم سون باراليل فاهمين. دونك غادي نجي نحط لو في او. دونك الطلبه يلا وهو قال لي شنو utiliser transformation de Norton Thevenin. دونك نورتون تيفنا راه كنا هضرنا عليها في واحد لونسومبل دي فيديو. دونك ماشي مشكل جات الفرصه
دونك الدراري لوغسكون فوقاش كنهضر على ترانسفورماسيون دون اتونتيف، الا كان عندي واحد الجينيراتور دو كورون اون باراليل افيك واحد لا ريزيستونس افيك دونك هاد السي هال دونك كتشوف هاد لو سونس ديال هاد لو كورون ضروري باش حددنا لو سونس ديال الجينيراتور ديال الطونسيون صافي. دونك هاد السي دونك تجينا هي واحد جينيراتور دو طونسيون اون سيري افيك واحد لا ريزيستونس، هاديك لا ريزيستونس كتبقى هي، وهاد هاد الجينيراتور دو طونسيون كيجينا هو غو بيتا اي بي. دونك الدراري واحد المغالطه ما تطيحوش فيها، ماشي لو كورون اللي كيدوز هنايا راه هو بيتا اي بي، ماشي هو، ماشي ضروري، اتفقنا؟ وفكروا فيها شويه، راه هاد غو بيتا اي بي راه ماشي هو داك لو كورون اللي كيدوز هنا، باسكو انا شنو عندي كيدوز هنا؟ كيدوز هنا اي سي، دونك انا ملي نقاد هادو عاد لنا فيهم اي سي، هادي راه تعاونكم هاد لي بوين. يلا الدراري دونك ندوزو نشوفو شنو غادي يوقع. دونك الطلبه انا هنايا عندي واحد لوبجيكتيف، شنو هو؟ خاصني نضرب عليه في الشيما سامبلي ان الفي او تجيني على اليسار والفي اس تجيني على اليمين، اي جيوني بحال نقولو هما لي بورن، صافي متفقين؟ يلا على بركه الله. او لا لا او لا لا دونك هي هادي، دونك الدراري شوف معايا عندي هنا هادي وهادي قلنا سون باراليل، دونك ها هي اللي حطيتهم هنايا مع الفي اس، دونك وشديت هذا من السي او دونك عوضتو بهاد الترانسفورمي نورتال، دونك وعندي دونك هاد الار او هو هذا، دونك هاد البوان او فيها شاده هاد اللعيبه هادي، مي انا عندي الفي او قلت لكم خرجتها، وبقات لي هاد الاش ا ان مالا راه باراليل مع هاد اللعيبات بثلاثه باراليل مع هذا، صافي متفقين؟ دونك غادي نطيح في هاد ثلاثه الحوايج صافي. افيك هاد ار 5 راه شنو قلنا؟ راه هي ار سي باراليل ار او، متفقين؟ يلا على بركه الله. دونك الدراري دوزيام شوفوا فيها مزيان، دونك الدراري دوزيام كيستيون شنو قال لي؟ دوني ليكسبرسيون دو غان اون كورون ا اي ايكال ا اي سي سور اي بي. ياي ودابا هنا خاصك تكون ذكي، هاني قلت لك انا قبيله لو كدرنا هنا بيتا اي بي منين غتجيب لنا انت هاد الاس؟ منين غتجيبها؟ ما تلقاهاش. دابا شوف معايا، هاد لا طونسيون كيساوي لنا هذا كيساوي لنا هذا كيساوي لنا هذا، اذا هذا عندي اي او كيدوز فيه هذا، هاد العجب بثلاثه هذا كيدوز فيه اي سي، دونك بقى ليا غادي ناخد هاد اللعيبه هاد لابارتي مع هادي هي اللي غتعطيني، سينو غادي يبقى غير كندور. ديما فكروا هكا، انا خاصني اي سي و اي بي، دونك هذا راه فيه غير اي بي وهذا فيه اي سي و اي بي، يلا حاولوا نجاوبوا عليه. دونك الدراري عندنا في اس ناقص او اي سي، هذاك الشيء كنت كنقول لكم صافي، زائد او بيتا اي بي، عاوتاني هنايا شنو؟ زائد هانتوما راه ماشي مع نفس لو سونس، زائد اش اي بي ار ان ار بوتيت ار اش ان صافي. دونك هي هادي، دونك هادي هي ليكواسيون ديالي، دونك غادي نمشي نجمع هاد الفي اس شنو كتساوي ليا؟ هي ناقص اي سي ار 5، هادي هي في اس. يلا دونك الدراري غادي نمشي نجيني هنايا، دونك غادي نقاد اللعيبات ديالي، دونك غتجينا اس سي عامل ار سي، هادو غادي نديهم من جهه اخرى ونخليهم في بلاصه صافي فهمنا. دونك غادينا اس سي ار 5 بلس غو كتساوي لنا هي غو بيتا اي بي بلس ار، هادي راه غير بوتيت ار في الاش ان اي بي، دونك غتعمل بالاي بي وتعمل، دونك الا اي هو اي سي سور ا بي، دونك غطيح في هاد الغلاص. راه اقسم بالله الطلبه ديالي ما عرفتش علاش هاد اللعيبه هادي ان راه تاخد هادي مع هادي، راه والله تيه انا فهادشي. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي من بعد. يلا من بعد شنو قال لي عاوتاني الدراري؟ عندي هي من بعد هي وديدوير لو غان اون طونسيون ا في كتساوي لنا هي في اس على في او، ا في ما تنساش كاين انا فهمت. دابا شوفوا الدراري معايا ا في، دابا شوفوا معايا ا في، ا في هو في او، دونك في او شنو هو هادشي هو، دونك هذا راه ماشي في هاد لو سونس، هذا ماشي في هاد لو سونس، دونك العكس ناقص اي بي في الار بلس اش ان، و في اس شنو هو هاد شويه، هاد شويه عندك شي واحد يسحب له كاع هادشي، لا راه غير هنايا مابليكي في اس في البليس، دونك هي ناقص اي سي في الار 5، دونك غتجينا هي هادي، دونك هذا هو الفي او، هادي الفي اس، دونك واحد مقسوم على واحد، دونك غتجينا ار 5 مقسوم على هادي، دونك غادي تعوض لنا هاد الاي سي سور اي بي بسون اكسبريسيون اللي هو الا اي اللي هو هادشي، دونك سيتو بوغ هاد لا كيسيون هو بسيط. من بعد الدراري هاد السؤال هذا شويه صعيب بيني وبينكم، اكسبريمي لا ريزيستونس
دونطري ال ار او، ومن بعد اكسبريمي لا ريزيستونس سورتي ال ار اس. متفقين؟ دونك صافي سالينا معاك نتايا. دونك دابا ندوزو نشوفو لي زيكزام. يلا ندوزو نضربو شي طليله هنايا. دونك الدراري عندي اول حاجه خصني نعرف هذيك خصني نجبد لنا ار او في او اون فونكسيون ديال الاي او. دونك هنايا الدراري ما عنديش اكسبريمي واحد الشكل مباشر ديك الاخرى. هذا شنو سميتو بابا، هذيك الفي اس والفي او ما عنديش، ما هذيك الاي او والاي اس ولا الفي او ولا الفي او والفي اس ما عنديش اكسبريمين اون فونكسيون ديال الاي او ولا الاخرى، الاي او والفي او. صافي. دونك انا خاصني هنايا لوبجيكتيف انني نحدد هاد الاي او اون فونكسيون ديال الفي او. صافي متفقين؟ دونك عندي هنايا انا نشرح لكم هايدا ملي جبت هذيك لا غوراسيون. دونك عندك شوف معايا هنايا عندنا الاي او، شوفوا معايا عندي الاي او زائد الاي بي زائد شنو كيدخل هنايا. عندك شي واحد يمشي يدير لي بيتا اي بي، لا راه زائد اي سي كتساوي لنا هادشي. صافي هادشي اللي كيدخل لنا هذا هو الاي ار او. وعندي هاد لا طونسيون راه هو هاد لا طونسيون، وهاد لا طونسيون هاد لا طونسيون راه هو هاد لا طونسيون. وعندك اسيدي هاد لا طونسيون هاد الاي سي راه هي ا اي في الاي بي. فهم الفهم هاد تخلص. اولا لا تبدو هادشي الله يطيح. يلا على بركة الله. دونك هي هادي. دونك الدراري انا خاصني هاد الاي او. دونك اجينا هي اي او كبيره ناقص اي بي ناقص اي سي. دونك شنو قلنا حنا افيك في او شنو هي اي او ار او. دونك سيدي جينا هاد الاي او هي ار في او سور ار او. عاود فان هاد الفي او دونك كتساوي لنا ديك العباره حنا قلناها، وافيك اي سي كتساوي لنا هي ا اي في اي بي. دونك راه صافي راه هي هاديك. دونك غتجيك اسيدي ناقص، المهم هادي مكاينش ناقص هنايا. دونك يلا صافي متفقين. يلا على بركة الله. دونك وعندك عاوتاني غتمشي لنا هاد الاي بي دونك هاد الاي سي دونك راه شنو قلنا هي ا اي بي. دونك غتمشي تعوضها غطيح فهاد لا غولاسيون. دونك غتجيك هنايا في هاد الاي او شنو هي في او سور او، وهاد الاي بي دونك راه عندي احتياج عندي هاد الناقص هدايا. دونك غتجيك هي ناقص ار ان اش ا ان سور في او. دونك هي هادي. وعاوتاني هادي قلنا شنو هي ا اي في الاي بي. دونك غتجيك هي ا اي مضروبة في هاد العجب في او. دونك انا شنو خاصني اجينا اي او مقسومة على في او. دونك اجينا هادي زائد هادي زائد دي، ولكن دوك هادي راه شنو هي ان سور ار او. دونك اسيدي الار شنو هي هادي باراليل دي باراليل دي. صافي متفقين؟ هاني انا واحد المقامات ما بين هاد الجوج. صافي. دونك هي دابا دوزنا لا كيستيون لي بلو ديفيسيل الار اس. دونك الار اس راه كيما كنقولو ديما في اس سور اي اس افيك او جي ايكال زيرو. دونك الدراري غادي نمشي باش نوريكم هاد لو باساج كيفاش درتلو. دونك الدراري عندي هنايا ار اس فينك. دونك هذا هو. غادي نجي هنايا ناتاكي هاد لا سورتي باغ واحد الفي اس. متفقين؟ وهنايا هادشي كامل غادي نعوضو بواحد لا ريزيستونس ار ايكيفالون. افيك الدراري هذاك لا ريزيستونس ار ايكيفالون شنو كتساوي لنا؟ يدخلنا فيها اي سي ياك ار ايكيفالون اي سي. دونك غتكون هكا كتساوي لنا افيك ار ايكيفالون. هذه هي اللعيبه اللي قلت لكم كتجي صعيبه. كتساوي لنا هي ار ان زائد اش ان اش دو ان ار، ولكن بالناقص في الاي بي. هاد الطونسيون هذا اللي غادي نعوض به راه هو هذا. متفقين؟ هذا هو اللي غادي يعطينا. يلا نمشيو. دونك على بركة الله. دونك غتجينا الدراري هاد اي سي. دونك شنو غتجيني؟ غتجينا هي اي ار 5 زائد اي سي. متفقين؟ هي هادي. دونك ان سور ار سي هي كتساوي لنا هي واحد على دونك راه هي هادي. دونك غتجيك هي اي اس على في اس. دونك هادي غتجينا سيدي انا راني زربت هنايا. دونك غتجيك هي نزيد واحد السطير هنا. دونك غتجيك اسيدي اي اس سور في اس كتساوي لنا هي اي ار 5 على في اس زائد بيتا. ها الخطأ اللي ارتكبت هنا. ها اي سي زائد اي سي سور في اس. صافي متفقين؟ يلا على بركة الله. دونك يا سيدي هي هادي. دونك الدراري شنو عندي انا هنايا؟ هاهي. دونك يا سيدي هذا على هذا كيساوي لنا واحد على ار اس. دابا تبقى ليا هاد العجب هذا. دابا شوفوا معايا.
عندي هاد لو كورون كيدخل لنا هاك. دونك شوف معايا، تجيك اسيدي هنايا شنو قلنا ان ار ايكيفالون في الاي سي شنو كتساوي لنا. دونك الدراري كنشوفو هاد اللعيبه هنايا راه عندي شي غلط، عندي شي ايغور. دونك الدراري هادي ماشي هكا، دونك راه هادي غتكون كتساوي هادي صافي. دونك تجينا هي هادي اي بي. دونك انا شنو خاصني لا غولاسيون اونتر شنو في اس و الاي بي. دونك صافي متفقين. دونك اسيدي غتجيك هادي ار ايكيفالون باش دونك ار ايكيفالون في الاي سي كتساوي لنا هي اي بي في الاش ان بليس هاد اللعيبه. دونك اسيدي غتجيك في اس كتساوي والله ما نكذبش عليكم الطلبه، عين نجيب واحد الورقه راه عندي فيها داكشي من النقاط. دونك انا لقيت لكم داكشي اللي قلت لكم، داكشي راه منظم. دونك هذا هو في اس. دونك داكشي راني قديتو. دابا شوفوا معايا هذه كامله غادي نسميها لي واحد ار ايكيفالون متفقين. دونك ما عليناش. دونك هادي غتدخل فيها شنو اش من اي سي. دونك اي سي جديده ماشي ديك اي سي نتاع قبيلاتي صافي متفقين. دابا شوفوا معايا غتجيك اسيدي 1 سور ار اس كدا داكشي. دونك انا هنايا خاصني دابا شنو لوبجيكتيف هي اي سي او فونكسيون ديال في اس. دابا شوفوا معايا الدراري، عندي في اس شنو كتساوي لي هاد الغو مضروبه في اي سي صافي متفقين، بلوس هاد ار ايكيفالون مضروبه في اي سي. دونك غنجيني ناقص اش غو بيتا اي بي صافي متفقين. دابا هنايا شوف اللعبه اللي غادي ندير. دونك قلنا راني شرحت لكم قبيله ان هاد ار ايكيفالون راه هي هادي صافي. راه ار ايكيفالون هاد لا طونسيون في هاد ار ايكيفالون هو هاد لا طونسيون هو هاد لا طونسيون هو هاد لا طونسيون. دونك انا عندي الغرض بهاد لا طونسيون هو اللي عندي فيه الاي بي صافي متفقين. دونك كدا جي. دونك غتجينا هي هادي صافي. دونك هاد الاي فين راه هاد الاي بي غادي نكتبها اون فونكسيون ديال اي سي صافي. دونك غنطيح في هاد لا غولاسيون. دونك غادي نجي نعمل هنا بالاي سي مع الاي سي غنطيح في هاد العجب صافي. دونك الدراري في الاخر اي سي سور في سي. دونك راه هي هادي اللي كنقلب عليها اي سي سور في اس. دونك غتجيني كالكيل. دونك الدراري شنو كنستنتج وعندي داكشي راه المقلوب. دونك هو ار 5 باغالي المقلوب ديال هادشي. سيتو الطلبه بوغ هاد ليكزام. دونك نتمنى انكم تستافدوا ونتلاقاو في شي فيديو واحد اخر ان شاء الله.